ونصيحة لجميع الشباب اللي كتسوق الدراجات الناريه، اول حاجة ال casque. الواحد كيما كيبغي يشري موتور، فاش يقول مثلا غادي يقول انا غنشري موتور مثلا، لنفرض نقول غنشري موتور مثلا ب2 المليون، غنقولوا 2 المليون حنا كاع، يعني 2 المليون، ثلاثة مثلا، غيشري واحد الموتور ب 3 المليون par exemple. داك المليون، داك الموتور 3 المليون كيوصل واحد 90 كيلومتر بعدا كيوصل لها في الساعه، يعني كيشكل واحد التهديد. فاش تقول انا غنشري موتور بواحد الثمن، ديما زيد عليه واحد 3000 درهم في راسك. الا غتشري بثلاثه، قول انا غنشري بثلاثة و300، فهمتي؟ الا غتشري بربعه، قول غنشري بربعه و400 مثلا. قد ما كبرتي داك الموتور، قد ما زيد واحد 500 درهم ولا في ال casque. بعدا اول حاجة خاصك دير تشري. ورينا مخالفة ال casque. لا، ال casque غديرو ليك انت، ماشي المخالفة الحمار. واش انت فين عايش؟ حنا كنهضروك على صحتك وانت كدوينا على المخالفه. واش انت باقي في المخالفه؟ ملي غيطفى لك الفيلم ما المخالفة ما تبان لك والو، تبان لك والو. 400 درهم، 500 درهم عطا في المخالفه، تبقى لك صحتك، فهمني؟ donc اخواني واخواتي، اول حاجة تبغي تشري موتور، فكر في casque، investis في casque مزيان، لانه خوتي تينفع. انا ماشي اول مرة كندير كسيده في حياتي، ماشي اول مرة كيعتقني casque، ماشي اول مرة كيعتقني شي équipement، ماشي اول مرة كنعيش هادشي. وكنزيد ناكدها لان هاد الاخرانية كنت نقدر ما نشهدش. المهم الحمد لله والدعوات بطبيعة الحال. وكلشي تيقول لي évitez الصوت اسطوريات. صراحة ما باقيش نعاود نحط داكشي، ما عمري ما كنت نحطو في وقيتو. ذاك النهار مع كنت عيان وما ناعش وكذا، طرا فيلم. المهم غادي نبداو بالقصة بنهارها. اول حاجة داكشي وقع والبارح، ياك؟ وقع je pense lundi، je pense lundi. فاش وقع؟ فوقاش اخر stream ستريميت؟ الحد، donc lundi. عقلتو كنت ستريميت وقلت لكم عندي واحد ال mission غنمشي نقضيها. انا جبت تقويسه من stream. المهم قلت لكم عندي واحد ال mission غنمشي نقضيها، خصني نمشي نعاس وداكشي كامل. مشيت اخوتي، ساليت stream، طيبت عشايا، كليتو، مشيت تخشيت في الفراش. تقول واش بغا يجيني النعاس، ما بغاش يجيني النعاس. بقيت كنقول كاع الوقيته واش نوض نتحرك بالليل ونبات تمايا ونجي الصباح. ما بغاش يجيني النعاس. صافي بقيت فايق حتى لاش داير réveil مع 7 باش نخرج مع 7 الصباح. مع وجدت حوايجي، وجدت كلشي قبل في الليل، donc غادي نوض ما عندي même pas ربع ساعة غادي نكون واجد باش نتحرك. نعس، ما بغاش يجيني النعاس. بقيت جالس هكا كنتفرج، تفرجت في واحد الفيلم، كملت واحد la série، كنتفرج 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 كنتفرج. قولوا ديك 6:15 بحال هكاك، وتجيني ديك النعسه، عرفتي، ديال العيا، بحال كيكون عندك غدا تيكون شي العيد ولا كيكون عندك شي امتحان ولا شي لعيبه، وكتبقى فايق حتى كتبقى ساعة على الوقيته عاد كيجيك النعاس. طرا لي داك الفيلم وانا نعس، donc انا نعس واحد ساعه، même pas ديال الوقت، ساعه، ساعة الا ربع اللي نعس. فقت شوية مقلوب، ولكن راكم عارفين واخا هكاك الصباح باقي كاين الجهد واللعيبات. نضت خرجت، مشيت درت l'essence، مشيت درت قهوة ديالي، اللعيبات، هزيت الموتور، توكلت على الله، ديماريت. انا شحال كان عندي ديال الوقت؟ عندي تقريبا 3 السوايع ديال السوقان حتى لواحد البلاصه، ال retour ديالها عاوتاني 3 السوايع sans arrêt. يعني غادي نمشي 3 السوايع، غنوصل لديك البلاصه، نقضي الغرض اللي عندي، غادي نرجع 3 السوايع اخرى باش نرجع للدار. وقلت ندخل ديك الساعة ونرتاح كما كنت مبروغرامي، ما تمشي غير فيما مشاك الله. donc انا فاش مشيت كنضرب ضربت ديك 3 السوايع ديالي، وصلت كدا، قضيت غراضي، تميت راجع. رجعت وقفت حدا تارودانت، وقفت حدا تارودانت باش نقصي، لان جاني الجوع، كنت مازال ما فاطرش مزيان وكنت عيان كما قلت لكم، ما شابعش نعاس. وصلت لهذا حدا تارودانت، وقفت، دزت لواحد station فيها بالي فيها الكفتة وداك الشيء. قلت الله الكفته، الواحد يضرب الكفتة نيشان باش يقوي الذهن ديالو. مشيت اخواني اخواتي كما كتسمعوا، تقديت واحد الكفيته، واحد القطبان، واحد اللعيبات، ديتهم الشوايه، شواهم، ما قديتش ناكلهم، كليتهم، ما عجبتنيش ديك الكفتة، جاتني ما معطرانش مزيان ولا ما نعرف داكشي، ما جاتنيش ديك الكفتة، ما طرباتنيش. جاتني بحال نوضو شي واحد كيدير شي حاجة اخرى طيب ديك الكفتة ولا ما عرفت، الكفتة ما عرفت ديال كائن ديال الديناصور ولا ما عرفت ديك الكفتة كاع ديالاش. المهم شديتها، كليت فيها واحد البركه، كليتها واحد شويه، بحال قلتي داكشي اللي كليت من الكفتة والقطبان واحد 10%، ديك 90% كاملة عطيتها للمشاش. وكلت دوك المشاش، كانت شي 20 مشا في داك القنت، كنعطيهم هنايا، كلشي كلا عرقوه هذاك النهار. ساليت، هزيت الموتور، كملت الطريق. donc فاش كملت الطريق مع ديك الكفتة والعيا وداك الشيء، طلع لي شوية الصهد. شي كومونتيرات طلع لي الله محمد رسول الله. صافي نت كملت الطريق بحال هادشي. زيد ال volume تا انا زيدو. كملت الطريق، مشيت تميت داخل هكا، وصلت اكادير تقريبا. فاش غادي نقرب ندخل لاكادير مع جامعه الطريق الوطنيه، كاينين هذوك اللي تيكون عندهم ديك Partner كونغو، اللعيبات، كيبيعوا القهوه، عرفتهم، تيكون عندهم قهوة في الطوموبيل. فوقت ما كنشوف شي واحد تيقول لي عقلي: صمد، وقف وقف، شرب قهوة وعبر فين وصلتي في الجهد، راك عييتي شويه. تنقول ولا اخر، نوقف عنده، كنزيد كنوصل لاخر، تيقول لي راسي وقف. سمحوا لي الثقب، تيقول لي راسي وقف واحد الثانيه. هذا غير ال proprio اللي كاري عنده مسكين، قال لي الله على سلامتك. وهذاك سي ابراهيم، الحمد لله، والله الحمد لله، سلكات، حيدات عندنا شي حاجة اخرى. ايوا اش غادي نقول لك؟ الله يبعد علينا وعليكم البلا ديما يوميا. المهم، وعين بنادم، نسيت كاع ما قلتها والسواد. المهم، قلت لكم انا في كل ما كنوصل شي Partner ولا كذا فيها القهوه، تنشوف فيها وتنقول وقف، شرب شي قهوه. وشي حتى ديك الوقفة اللي كتوقف وكتنزل من الموتور وكتشرب قهوة ولا اللعيبات، سوا كتصحصحك شوية وكتعبرك، كتعبر راسك، كتعرف واش بديتي كتجيك النعاس ولا نتايا باقي عندك الجهد. donc كل وحده، كل طوموبيله تنقول غنوقف في هذه، غنوقف في هذه. تدخلت لاكادير، وصلت حتى ذاك ال terrain ديال ادرار تمايا. فاش وصلت تما صافي، طليت هكا في ال map، كيبان لي بقات لي شي ربع ساعة للدار، وانا نقول صافي ما كاين لاش نوقف، صافي غنكمل حتى للدار. وانا ن activer داك ال mode وانا نهز ديال بعدا. هادشي كامل اللي كنعاود لكم، راني هزيت ال casque. فاش كندخل المدينة كنهزو، ما كنبقاش سادو كامل. donc الطريق كاملة ضرب ال casque مسدود. وصلت، حليت ال casque وانا نطلق طلق داك mode autopilotage، زعما دخلت، صافي دخلت بحال ملي كتوصل حتى الدار، صافي كتولي سايقه من العقل. تقدر ديرها، ولكن تقدر ديرها فاش تكون شابع نعاس. انا ما شابعش نعاس، طلقت mode autopilotage. عرفتي اخوتي، واحد ال virage في الدخله، تدخل. دور دابا، شرح لهم ال virage. صعيب الحال، بقاو معايا، بقاو معايا. نعطي لهم الشرح هذا، سير. روينه كحله، روينه كحله. الدراري، غادي نستعملوا اللون الازرق باش نمثلوا. تبعوا معنا مزيان، بلاتي نقادو. وهنا غادي ندخلوا نديروا واحد الرجل. القاعده، هاد القاعدة هادي. بسم الله. فيها. تبعوا test test. اخي معاق. الله. اخي معاق، اخي معاق. الله يستر، الله يستر، خليني هكا، ما قديتش ندور، صافي. كما كتشوفوا، هذا هو ال rond-point. آه، هذا rond-point. انا احبك، الانسان ضعيف ولكن ينيك شي واحد. هذه هي الطريق اللي كتدخل اكادير. واحد ال virage في الاخر ديال الطريق اللي كتدخل الآخر. اكادير. littéralement، الا كانت الطريق واحد فهمتي 100%، هاد الطريق هادي، الطريق اللي ضرب به 100%، هاد الطريق هادي 99.99 09 ديال انه راه وصل لاكادير. اه خوتي، الحمد لله. دخل لاكادير. سمحوا لي، عنده شي صداع في الركبه. صافي. لا، اسمح لي، كمل، الله يسخر. سي عبدو. يا المير اللي ما يبغيك المير يعمى ويسوق الحمير. السي عبدو، يا المير اللي ما يبغيك المير يعمى ويسوق الحمير. الاخ كيوس بمثابته كيوس، صافي وصل، ثقه، confiance. ضربنا معاه virage ات كيف ماشي ما كيعرفش يسوق، كيعرف يسوق. ضرب virage ات اللي مخير فيكم غادي يوصل ي gratter deuxième، يوريك ال frein القدام. اجي نقول حاجة في ودنك. سي عبدو جاي داخل مع هذا ال rond-point، مع هذا ال rond-point هذا، كيقوم بانه غادي في تدرج منعرج، ce qui fait هو عادة كاي سائق كتدخل عندك سرعه، كدير هاد الحركة هادي. كتبقى في ال ligne ديالك وكتخرج. عادي. تماما، اكيد. السي عبدو جا دخل بسرعه، نقدروش نقولوا عالية ولكن متوسطه. متوسطه. في القانون. قانون. كيدخل، اما به كيدير الغلط الفادح. فاش دخلت في ديك الوقيته اللي دخلت، انا طاق mode autopilotage، يلا شفت بحال هكا في داك ال CarPlay، بان ليا ما بقات ديك ربع ساعه، قلت امور هانيه، مالي انا دورت راسي كي الحمار. الحمار. كيشوف المناظر اللي كي دايرة. الحمار، شتي الحمار. خلا الطريق كامله. شتي الحمار، الحمار كي الحمار. درت ديك ها ومبتسمه. ابتسام. طلق اجمل ابتسامة عندي، مركبة لي دكتور بياض هاك. كيشوف الجمال الخلاب. كنشوف الجمال الخلاب، ديال المناظر أكادير. الطبيعيه. هو ما شافش الجبال داكشي فاش كان دايز فيه. النار. هو بغى يشوف الناس. هكذاك بغيت نشوف انا الساكنه. عمارات، الله يرحمك. سينمات. كنت نشوف عباد الله، انا انسان اجتماعي بالطبع ديالي. درت بحال هكا تنشوف كنبتسم. خوتي الوقيته اللي غادي نرجع الابتسامه. تما وقعت الابتسامه. ولكن هاد الابتسامة هنا بدات، هنا كمل الابتسامه، رجع وجهه. الله يرحم لك الوالدين. مع السرعة اللي كنت غادي بها قانونية جدا، فاش رجعت وجهي نشد موطوري نتكيه، مع دابا الشارع خاوي، يعني الشارع اللي كنت فيه ما كانش فيه الزحام، ما راتش البال واش كاين شي واحد، نقدر نقطع هكا سميتو ما نركزش. درت اخوتي شفت التروطوار في الروضة القداميه. هاد التروطوار هذا اخوتي اللي دايرين هنايا هو واحد التروطوار اللي تيفرقوا به دوك الطرقان اللي تيكونوا كيدخلوا للمدينه. كيكون فيه في الارتفاع وعلى الاقل واحد 20 30 سنتيم، يعني ماشي هو شي تروطوار اللي غتضرب فيه ويتهز لك الروضة القداميه ولا شي حاجة. ضربات الرويضه القداميه في التروطوار وهي ضربت حتى الثانية. الموتور هو يدير واحد دوف، سمعتي ديك هذه بطبيعة الحال اللي سمعت انايا. لا ما نافاكا. سمعت. يا ودي بركة ما غير تغلط. اليوم تمخط هادشي اللي تسمع. الضغط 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 الضغط. يا كيف البي ام والفيراج اليوم تمخط هكا. هنا البي ام انا كنجي من بعد الحادثة كنلقى سيادي. بلاتي نقول لكم اش من بعد الحادثة، بلاتي خلينا في الحادثة. راه نقول لهم بعد الموطور شحال مشى. بلاتي تجي انت، انا نمشي معاك تجي. دخلت اخوتي في ذاك التروطوار، سمعت بواك، ما شفتش. شي ملي كتكون صايك كتشوف واحد الكسيده جاياك، شحال من عشت شحال من كسيده اللي كنشوفها جاية، كنكون غادي وكنشوف واحد مثلا داخل وانا كنفراني وهو كيكسيري ولا هو كيفراني حتى كنتساطحوا، ولا كنكون مثلا واحد المرة واحد الشمكار كنت ضربته بالقند ديال ال guidon وتقلب ال guidon والترونات شتو جاي وبدا داك ال slow-mo. عرفتي واحد الكسيده اغلبية الاحيان اللي كنتي شايفها قبل كتولي slow-mo، واحد الثانية كتكون slow-mo. ال ralenti. كتشوف ال ralenti قبل ما يطراك هذاك ال plan. هادي ما كايناش une seconde، ما كايناش. دورت راسي لقيت راسي الموتور كيدير ديك الدد دد باغي يتقلب، وبغيت ندفعو باش نقص منه، هو يبيكي، هو يضربني اي. اي. هو يضربني بالمساطه ديالو، يعني الموتور بيكا هو يضربني باللور، هو ايجيكتيني من هنا. هنا فين ضربني الموتور، واللي فهمها في شكل يعاود لمساطو. هنا تكون ضربتي اول اول ضربه طحت هنا، اول طيحه على رجلي ضربت. هنا دار الزطم طفط الزطم طفط. هنا ضربت لك كذاك. انا داك الشيء اللي درت هذا لكم دابا، داك الشيء هذاك الوشيعه هادشي اللي وقع لي تماما. هاد الزوبعه هادي خرج لي ستورمي، خرج لي ستورمي تما ستورمي. بغيت ماما يكون بحال باباك هكا، خرج لي تما داكشي اللي سمعت. الضربة اللي ضربت سمعت شي طرديقه في شي حاجه، سمعت شي حاجة طردقات فيا ما عرفتهاش فين جات. الاول دقه سمعت مع ضرب قدمي وركبتي وكتفي، سمعت الزطمه طبط بك بك طاق، سمعت شي حاجة درت برق، شي حاجة درت برق ما عرفتهاش فين هي. المهم درت برق، سمعت برقني ديال محمود، سمعت برقني مع سمعت ديك برقني هبقن اش بان ليا ما بقى بالي توزه. كنسمع غير ال casque كيضرب من هنا وكيضرب من هنا وكنضرب كنتكركب حتى لواحد الوقيته باش غنفراني براسي، غنفراني بالراس الدراري. بان لي الجيكس، شفت الجيكس الدراري، قسما برب الكعبة الا شفت الجيكس. في ايام l'antenne. شفت الجيكس وش التشاش ديال التلفازه ديال اللي كندير لكم ديال هذا التشاش ديال هاد التلفازه هادي بالضبط. الدماغ ديالك ديك الساعة كيقول شوف at this right moment chaos knew no he he fucked fucked up. up. holy سمعت holy ديال السوالت، سمعت holy. بان ليا الدراري ال frein هو اخر حاجة شفت، حيت التكركيبه دازت كاملة في واحد الوقيته ماشي conscient، كنسمع غير عظامي كيطردقوا. ويدوز داز داك ال chantier، داز بواحد السرعة بحال هكا، وفاع كنشوف فيه كيبان لي تشاش تشاش كيبان لي تشاش وسميت مو يبان لهم casque ناضي، يبان لهم casque ناضي. اشنو ناضي؟ اشنو ناضي اصاحبي؟ ما طاري فيه والو ال casque. لا لا، الا كنتي كتعرف ال casque، une fois كيبان لك ان ال casque، شوف هاد البلاصه، شوف هاد ال visière كي ولات. لا لا لا، ما طاري والو casque ناضي يا صاحبي، راه مليون ديال الدولار هذا. شوف ما طاري فيه والو casque، شوف الحريده كي دايرة، والو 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 والو، ما طرا والو في ال casque. لا الصاد. والله ما طرا والو، هادي تهرسات. آه. ها ولدي. وراه شوف اصاحبي. محلولة هي من الداخل، كنقول مانيش تشاش. مانيش في تشاش. هذا اضطر نزل لك ال visière وتكربلتي تكربلتي. هنا كيبان l'impact هنا في هاد اللعيبة الحديد، هنا كاين واحد ال touche الحديد هنا محروده مزيان، وطارت هادي بعدا، طارت هاد ال partie، طارت ها هي. مش هضره، هادي خاوية ولات خاويه. لا. هادي راه ولات خاويه. فين هي؟ هادي يا صافي مشى لها اللعيبة ديالها، طاكات عليك، دارت خدمتها مشى. تا هاد الودن تا هي حماتنا، الله يرحم لها الوالدين. لا لا، casque زعما واحد مورا هادشي اللي جربت معاه ما حاش نبدلو. وريهم علاش هاد الدراري. ما حاش نبدلو، ما حاش نبدلو. اللي بغى يشري casque اي ما واحد حاش نبدلو، ما حاش نبدلو. يجي ماشي يقول ليه راه homologué، يقول ليه homologué صافي. فين الكاميرا؟ هاي. انا ندوز بالضبط ما طبط. ها انتم الدراري، ها هي l'homologation، هي هادي اللي كتكون هنا، وهادي هادو كيكون homologué، كيكون فيه دابا هذا ICE 2022 06 ياك، وكيكون ب la taille ديالو، ما عمرك ما تاخذ taille كبيرة عليك ولا صغيرة عليك. باش يتشد ليك، حيت هو كيتزير على هاد البلاصة، كيشد لك العنق صراحه. LS2 فيها تويشيه كتزير مزيان. وثاني حاجة الدراري، راه كيبان لكم مضروب في يديه. بلاتي تخرب الضحك بلاتي. هربه. donc انا قلت لكم بلي تشاش مع داك الكودرون تيدوز بعدا فاش تضربت، او حاجة وحده اللي سمعتها، سمعت واه شي تغويته ما عرفت منين جاية، تكركبت، يلا قلت لك فرانيت بوجهي، يعني كون ما كنتش داير ال casque وراه طرالي الله يستر بحال داكشي اللي كان وقع للصابيري ولا اكثر. مازال هو راه دار كسيده غير بشي موتور صغير، اما كون ما كنتش داير ال casque والله الدراري لا باقي عاود شفتو وجهي كاع. صافي ديك الساعة غادي نقلبها cagoule نيت، نخرجوا ليها نيت فاس، غتجي معايا ال cagoule انا، تجيني هي هذيك غنديرها نيت على غرض باش نخلعكم. المهم قلت لكم صافي ضربت ديك الحرده، مع ديك الحرده مع وقفت. عرفتي ديما اللي فايت داير شي كسيده في حياته عارف باللي فاش كيطاك هذاك ال choc، ديك الضربة الاولانية راه كتجيك واحد الجرعة ديال الادرينالين تقدر توقف. شحال من واحد انا شفتو وقف وعاد تفرتت رجليه راه مقسومة ووقف غير بالحر ديال داك الضرب وداك الشيء كطلع الادرينالين. donc تكركبت داك الجهد اللي طلعات به، اللي عطاني الادرينالين في الاول، اش درت به؟ حليت عيني بان ليا راني في ال voie الاخرى، بان ليا هنايا عباد الله راه جاية. donc هذاك الجهد ديال ديك الحر ديال الضربة والخلعه كما قلتو داك الشيء، زحفت باش نحيد من الشارع، حيدت من الشارع من هنايا، زحفت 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 حتى للتروطوار. هاد التروطوار هذا راه فيه واحد متر ونص ولا تقريبا. زحفت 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 جيت للتروطوار، طلعت فوق التروطوار بالكودات وتكيت. تكيت جابوا لي تليفوني، واحد ال sac حتى هو نفع، واحد ال sac ديال اللي داير في crash barre نفع بزاف. جبت داك ال sac، جابوا لي داك ال sac اللي كان في crash barre، درتو على راسي، تكيت. جا واحد خينا بغى يحيد ال casque، قلت له خويا ما تحيدوش. وهاد النصيحة تنقول لكم، عمرك دير accident moteur ولا يجي شي واحد يبغي يحيد لك ال casque، قول ليه ما تحيدش اخويا ال casque، تيجوا l'ambulance. وريهم ال emergency اللي ما تحيدش ال casque. المهم هذا فيه هذا واحد بحال دابا هذا، بحال دابا هذا كتكون فيه واحد الحلة هنايا دايرينها مكتوبة فيه هنا emergency release ولا مكتوبه، راه مكتوبة. هنا فين كتبان؟ عرفت، راه غير مكتوبة. هاد جوج ديال البونجات اللي فيه هنايا هما اللي كيتيراو normalement، في واحد جوج بونجات هنا دابا هي كاينه. المهم الدراري اللي عندهم راه عارفين، انا كنقولها اللي ما عارفش. هاد ال emergency pull كيقول لك في حاله المشاكل، هما جوج تويشيات هادو شتيهم فيهم pull pull، هادو كتجرهم كتيريهم باش كترخي la mâchoire باش ال casque يخرج واخا يكون مسدود، الله يستر، واخا يكون كاع ال casque سادو، كتيري هاد اللعيبات كتيريه كتخرجو كيف ما هو باش ما يتجرش معاه الراس، حيت دوك التويشيات اللي وريتكم كيدورو كيشدوك هنا. OK donc اخوتي صافي. جا خونا بغا يحيد لي casque، قلت ليه لا. المهم بداو كيهضروا مع عباد الله، تجمعوا عليا عباد الله. جا واحد خينا ويقول لي، واحد خينا خراني بالضحك، جا ويختي لي سبحانه في عيني بهاك، قال لي شحال هادو. تخيل معايا، سمع بنادم تيقول، سمع بنادم تيهضر عليا زعما واش باقي conscient، واش حي، واش مزيان، واش ما سمع هو ديك الهضره. وهو دابا جاي ما عرفت منين جاي، وغير سمع ديك الهضرة هو يدخل في الجماعة وهو يخشيهم لي بحك. قال لي شحال هادو، قلت له حيد يدك الله يرحم لك الوالدين. قلت له حيد لي يدك حتى وخليني انا نموت هنايا، حيد يدي الله يرحم لك. خشاهم لي هنا بحك. مشى هذاك خينا، جا واحد خينا الله يعمر لي الدار. خويا ما عرفتكش علاش طحتي على هذا الفيديو هذا، الله يرحم لك الوالدين. واحد السيد حضر، كان وقفه بالطوموبيل، جا عندي قال لي جوج كلمات. حتى كاينين شي وحدين كيعرفوا يرياجيو. جا قال لي جوج كلمات، قال لي واش قد توقف نعيط l'ambulance؟ صافي، هذه الهضرة اللي خاص يسمع الواحد ديال كسيده. قلت له عيط l'ambulance اخويا. صافي، مشى نيشان عيط l'ambulance، قال لي عطيتهم la localisation ديالك، هما غادي يجيو عندك. اهم حاجه، اهم لعيبة ديرها مع شي واحد مكسد، ما تكثرش عليه الهضره، ما تبقاش تتزاحم وتعمر عليه تخنقو. حيت شحال من مرة كنشوف شي كسيده وكيتجمع بنادم تيخنق بنادم، شي بنادم تيكون traumatisé، تيكون مولف يدير كسيده، تيكون. انا مازال ضارب شي كسيدات في حياتي، شحال من مرة شفت بنادم مجموع عليا، شحال عندي ديك التقبل وديك القضية ديال انه نتقبل ندير كسيده. وفي راسي راه كنقول، حيت رجلي راه كانوا مشلولين، تا وصلت تقريبا حتى للسبيطار رجلي كانوا مشلولين بجوج. donc في راسي راه صافي داز داك السيناريو ديال رجلي تشلو، داز صافي، تقبلته. باش كنقول صافي، اللي مكتابه من عند الله مرحبا بها، فهمتيني؟ غلط، درت غلط وغنتحمل المسؤولية. داز في راسي داك السيناريو، داز في راسي، صافي، قلت غنكمل حياتي، نشوف كي غادي ندير، فهمتيني؟ donc جا داك السيد ما كثرش عليه الهضره، جا نيشان قال لي خويا واش نعيط l'ambulance لقد توقف؟ قلت له عيط l'ambulance. عيط l'ambulance، جا عندي عاود لي جوج كلمات، قال لي عيط لهم خليك هنايا. صافي، جبت تليفوني انايا، عطوني تليفون، درت هكا، درت كاميرا، شفت سناني، بانت لي الابتسامة رائعه، قلت الحمد لله زدت الكاميرا. يعني الا مشاو الرجلين تبقى ضحكه بعدا، خلاوها بالضحك. صافي، شوية ويجي واحد خاينه ويقول لي، عطاني قرعه الماء. شديت انا قرعه الماء، شديتها عندي ما شربتهاش، شديتها مع شديتها عندي مع واحد كيجري، عندك تشرب الماء. قلت له واخا خويا. حتى هذا ال plan حتى هو كاين، منين كدير كسيده والله ينجيكم وينجينا وينجي جميع الناس فوق الارض. منين دير كسيده ولا الله يستر، كيقدر يكون شي مرة نزيف داخلي، يقدر يكون شي côte درت شي حاجه، يقدر يكون شي حاجة طاريه لداخل. ما خاصش الانسان يشرب الماء، لا كتتفاقم الوضعية وكيولي داكشي صعيب. donc accident الله يستر، ما تشربش الماء خويا، مالك صايم؟ ما تشربش الماء، صبر، ما تحيدش ال casque، صبر تيجيو اللي كيعرفوا. وإلا كنت انت شي واحد ديال accident، ما تعطيش الماء، ما تكثرش عليه الهضره، قول لي اللاصق. donc انا صافي عرفت راسي consciemment راني فايق بخير، كلشي هو هذاك. في راسي كنقول صافي رجلي ما كنحسش بهم، قلت صافي راه كنحس بالضربه في هنايا في هاد البلاصة هادي كامله، وكنحس بضربات هنايا قبل اللي كتشرق، وخلاص راه تقدر تقول لي جات من الضربة يلاه تفشات دابا هاد الصباح، يلاه تفشات الصباح هذا، وعاوتاني هنايا وهنايا. donc بان لي اللي كانت مشرقين والدم لداخل داكشي بان ليا. هادي ما شفتهاش، كنت داير الجاكيطه ورجلي ما كنحسش بهم. صافي، ناض. donc جا الاولاني عطاني، قلت الاولاني عطاني الماء، الثاني قال لي ما تشربش الماء. صافي، وانا عيط لحمد، عرفت راسي تقريبا فين جيت تقريبا. هزيت التليفون وانا نقول، عاود لهم كيفاش قلت لك، عيطت لك، شنو قلت لك؟ الدراري، اول حاجة بغيت نقول لكم هذا هو احسن عشان تقدر يعيط عليك شي كسيده، فهمتي؟ كيدخلك بدخله زوينه، فهمتي؟ ماشي هذاك النوع ديال تقطعت لي رجلي. لا، انا حاجة كنت كنتخي. كان في الطواليت. كنت كنتخي عادي، je reçois un appel de monsieur Kayos. Je dis oui. Il dit خويا لاباس بخير؟ يعني خويا عامل مزيان؟ مزيان بخير، وهذاك فايق في الدار؟ فايق في الدار، اييه، هذاك الطوموبيل، اييه، دوز عندي، ماشي راه وصلت، راه وصلتي، لا لا لا، راه مكسد انا. يعني وين يا صاحبي؟ وين يا صاحبي؟ فين هادشي؟ قلت لي لا، قلت لي راه مكسد، ربحت في واحد القنت. قال لي فين؟ انا اخر ما عاقل عليه شي لوغو ديال رويال انفيلد. خرج ليه هو الاشهار في الكسيده. خرج ليه الاشهار ديال رويال انفيلد. هو يخرج ليه رويال انفيلد by India، فهمتي؟ مع فيلم هندي ولا طلع لي يعني تفكر. طلعوا لي هذوك الفيديوهات ديال الباكستانيين اللي كيدير الموتور هكا كيجيبها. لا صراحة كسيده باكستانيه اللي درت واحد. ويقول لي انا راه حدا رويال انفيلد، رويال انفيلد راه كاينه في اكادير هنا. هو راه كاين ليه. ورانا فاش قلتها ليه واش طرا؟ بقى تيقول لي نعت لي وتنهضر انا وياه تنهضروا، نسينا بلي كاينه شي حاجة سميتها localisation الدراري. وانه كسيدها. واني مكسد اصلا، مكسر وعباد الله مجموعة عليا وكتقول مسكين ما بقاش كيحرك رجليه. هو يقول لي l'ambulance. كيجي واحد تيقول لي خويا واش تدور على الجنب، واش تدور على هاد القصر؟ كنقول له ما كنحش برجليه. مسكين. والله الله يلطف اخويا، الله يلطف، الله يلطف اخويا. كندور عند الاخر كنسمع تيقول الاخر كيهضر مع الاخر، كنهضر معاه في التليفون وكنسمع الاخر كنضحك انا في التليفون، كنسمع الاخر تيقول ليه مسكين واقيلا راه كاين ضربه قاصحة، راه يكون عندهم الطيب واقيلا. مشاو ليه مسكين الرجيلات ديالو هاد الدري هذا مسكين. شوية هو يجي واحد كيتفرج فيا خشى راسو نيشان ويقول لي عندك كارو بعدا. قلت ليه توب موجد الموت. قلت ليه توب، عرفتك طوم تجيري فاش كيبغي الموت طوم كيشعل كاع الرقم من الموتة. قلت ليه لا كاين توب عشيري. قال لي عطا l'ambulance. قلت ليه قال لي الله يعاونك. هو يمشي صافي. قال جا مسكين واحد السيد تا والله يعمر لي الدار، جاب لي واحد الكرتونه ما كانتش الشمس، درق عليا الشمس. واحد السيدة الله يعمرها دار من هذا المنبر المحسنين، هي اللي بقات حاضيه مع بقات حدا الموتور على ما يجوا يهزوا الدراري. هو داوه تا واحد الحالة داوه بقى الموتور صافي. انا مريح هكا كنشوف كنسمع الهضرة وداك الشيء ناقش فيا فهمتي، تنسمع حتى تيقول لي لا لا مشى غيكون رجليه غيكون الركبة تهرسات الركبة. الاخر تيقول لك بقاو يتناقشوا حداك كيتروماتيزيو فيك ولا دير الكلب. انا مريح كنسمع لهم بحال هكا. واحد الوقيته هو يخرج واحد الراس بحال فايت شايفو ولا بكاسكاطه ما عرفتو بوليسي ما عرفتو. قال لي السلام، قلت لي لاباس. قال لي واش طلع في l'ambulance؟ قلت لي كيفاش غنطلع؟ قال لي واش غتوقف؟ قلت لي لا ما كنحسش برجليه. ومشيو دخلوا هما يجيبوا ال brancard، جاو حلوا ديك اللعيبة، داروا لي ديك اللعبة ديال اللعابه 1 2 3 hop، لاحوني في داك ال brancard، هزوني دخلوني في الطوموبيل. ما كنشوف والو، انا كنشوف الفوق، ما شفت الجناب، ما شفت والو، كنشوف الفوق. السما تحل، كنشوف الفوق نتسنى شنو غيوقع. عرفتي داك ال POV اللي كتشوف في الافلام، كون كنشوف POV الصاد ديال دخلوا الفرامليه، دخلوا دوك ديال الانقاذ، ركبوني طرق، طلعت كنسمع ديك طلعت دخلت l'ambulance. بقيت كنشوف الفوق، وصلنا طلع والحريق الحريق الحريق، رجلي كيضروني، ركابيه كيضروني، هاد سميتو ال bassin تيضر، ال bassin عرفتي كي كيضرك الضو، كيضرب الضو طن طم. وخونا مالو كيقول لي فين شيف كان في شي بلاصة مشكل. شوف هاد المسالة ديال انك كدير شي حاجة في الانترنت ولا كيعرفوك الناس مصيبة كحلة. وانا كنموت وتيقول لي فين شيفك؟ قلت ليه انا سميتو. قال لي فين كتسكن؟ قلت له كنسكن في تمراغت. ايه راه الدري تمايا وسميتو يا خويا تا كيك كيخلصوا كيك، ولكن راه ماشي كيك زعما اللي دايرة معنا مزيان، راه الدراري والبنات كيصابيو. الموضوع اللي فاتح نتايا في لحظات البرزخية، هادشي مش فازق. صافي عاوتاني وصلنا، هبطوا حلوا الباب، كيبان لي الضو دخل هما يجروني طلق باق باق، ما بغاش يوقف لهم داك ال brancard في الاول، هبطوني ثلاث المرات مع كنقول لك كنحس بال bassin غيطردق من بلاصتو. صافي جاو دخلوني دخلوني لديك ال réception. وصلت ال réception كنشوف يلاه شفت الجنب ماشي كامل، كنشوف الفوق وانا ندور راسي بحال هكا مع تاع عنقي تضرني واللعيبات، دورت راسي بحال هكا باقي بال casque هادشي، ال casque الجاكيطه كلشي مسدود، les protèges ديال الركابي اللي كات فهمتيني ساد على راسي، السبرديله التقاشر. دورت راسي بحال هكا غتيبان ليا بنادم مشرشم، ها اللي خارج مسكين ماشي عملية قطع ليه رجل، ها اللي كي غادي يدخل يدير داك ال dialyse، ها اللي كيبان لي كيدوزو في دوك كيدوزو عباد الله. وحشمت واخا انا ضارني رجليا ما كنحسش بيهم وكذا والعذاب وتتخربيق كامل، حشمت نبقى في ال brancard وكيبان لي بنادم معذب حتى هوايا. وانا نقول عيط لهم قلت لهم الدراري اجلسوني في شي كرسي ولا شي لعيبة فهمتي، قضيو غرض بهذا ال brancard هذا. صافي مشاو مساكن دوك الدراري ديال الاسعاف، مشاو حطوا لي اللعيبات عند ال réception، هزوني قالوا عندك la carte؟ كبر ما هزاش معايا، عطات الوراق خليتهم لديك البنت باش احمد يجي récupérer ال moteur، خليت لها الوراق و la carte واللعيبات. Donc ال moteur الدراري خاصكم تعرفوا شحال ضرب زليقه. slide رائع. الموتور ضرب شي، قال لك تقريبا شي 20 حتى 20 متر. شي 18 20 متر اللي ضرب تقريبا. فهموا plan كيطرا اللي حفظوا الله فيه هو انه هاد اللعيبة حيت عاليه، بقات شاده الموتور طاح عليها وبقى زالق، وبقى زالق واحد 20 متر. فاش جيت لقيت هذيك les traces ديال الحديد واللعيبات هنا، وهو mathématiquement كاع الكسايد اللي كيتفرج في اللعيبة تاع الموتور في الانترنت، راه une fois واحد كيكون غادي في vitesse قل ب 100 متر، ce qui fait minimum يضرب le 3/4. الا كانت هي 20 متر راه minimum 6 متر هو كيتكربل. ce qui fait طلع éjecta، الموتور ما تبعوش، حيت كون تبعو الموتور كون شي. لا، الله يستر، الحمد لله بعدا يا ربي. الحمد لله. غادي ما كتتناش، ولكن الحمد لله ربي فيها جوج تسطل هاد الجاي انه ما تبعنيش الموتور، حيت الله يستر ملي كيتبعك الموتور كيتقلب شي مرة كيقدر ينزل عليك. الله يحفظ يا ربي، تحفظ كاع الناس يا ربي يا ربي. كتنزل عليك الموتور يقدر يقسمك، الله يستر. donc ضربت سيدي انايا في اللعيبه، قلت لك صافي وصلت دخلت السبيطار كنتسنى، هبطوني من ال brancard، جلسوني في واحد الكرسي بحال هكا. ريحت، من ريحت ويطلع ليا واحد الصدى ورجلي كيضروني، واحد الصاد طلع ليا وكنشوف اش كيطلع ليا، كنهز عيني بحال هكا كنشوف في بنادم، اي واحد كنشوف فيه كيدير ديك، اي واحد كطلع فيه عينيك، عيني في عينيه كيدير ما عرفت فين شايفو. عرفتي انت موعات وحالتك حاله ما باغيش كاع داك بنادم يعرفك كاع، كيشوف في بنادم كيدير ديك وبنادم ماشي زعما ماشي هو كيديرها خايبة ولا، راك عارفين نتوما بنادم كيشوف شي واحد فايت شي بلاصة راه كيشك، زعما don't blame people في هاد اللعيبة راه عادي. حتى انا كنت طرات لي راه غادي نشوف انا وندير نفس الحال. donc تيشوف فيك بقيت جالس ويطلع لي الصاد وبدا يحرقني كلشي، عاد بدات كضرني يديا، عاد بديت كنحس بالحريق فين كاين، كان فهمتي في الاول بحال الفوق كنت ناسيه، كنت concentré مع التحت. جيت نحيد الجاكيطه بقيت مخاري مع الجاكيطه باش نحيدها. جات عندي واحد البنت بعدا دايرة الزيف، قالت لي سلام ترنانا، واش عندك la carte باش نمشي نقيد لك باش زعما تشد النوبة باش تدخل les urgences؟ قلت لها ما عنديش la carte خليتها عند الدري، قلت لها كان عندي ال numéro. قالت لي واش تنوض تقيد la carte؟ قلت لها باش اختي غادي نوض نقيد، فينا هو النص راه كدوي مع واحد النص، راه النص اللي كدوي معايا ديك الساعة راه ستيف هاوكين ولا ما سميت مو كاع، كدوي مع النص ديال بنادم اللي كاين، هذا النص هذا الاخر وهذا النص هذا مضرور، اما هذا النص هذا لا يوجد. يعني في عقلي كنتسنى اي خبر نجيكم من الاخر صافي. قالت لي صافي غنتسنى تيجيو الدراري ويقيدوا اللعيبات مع فيا الحريق وداكشي، قلت لها خليني نتبرد شي شوية. نضت حيدت ال casque، عرفت بلي راسي ما فيهش شي حاجة، حيدت ال casque بشوية، حطيت واحد ال casque كي كندير، قول لهم احمد كي لقيتي ال casque، احمد قول لهم كي لقيتي ال casque كي لقيتيه. الدراري هذيك بعدا ثبت لي كيوف انه الا كانت ال choc مجهد بواحد الضغط وانت عيان في واحد الحالة كتقدر تدوش راسك وفازك بالعرق وال casque تيقطع. صحابنا واش كبوا عليه الماء، انا صحابنا واش واحد بلي الماء على وجهه. لا لا لا، قلتها لي une fois فازك، عرفتي حيت ال casque وطلع لي التشويكه فازك، انا كلي فازك كنقطر فازك واحد الحريق وداك الشيء كامل العالم صافي. حطيت ال casque حدايا بغيت نحيد الجاكيطه، انا كنجي نحيد الجاكيطه ما قديتش نحيدها حيت ما قاد حتى لدابا باقي ما كنقدرش ندور les hanches ديالي، يعني باش نحيد يدي وكذا وسميتو، هو جالس مخارج تمايا كاع دوك ولاد الله ينعل كاع دوك اللي تما تيعرفوني كيشوفوا فيا، ما كاينش اللي جا بغى يمد لي يد المساعدة، سي هو واحد السيدة واحد المراة جالسة قدامي وناس كتغوت على عباد الله، كتقول لهم كتشوفوا الدري وكذا كي جاي كي جايبينو ما تعاودش تعاونوه هذا، حيت الجاكيطه مسكينه وجات تيرات معايا الجاكيطه. دابا المشكلة هو انا دوك الضربات الخاينين ما شايفهمش، مع جرات الجاكيطه وانا نسمع اوه شفت فيها بحال هكا، قلت لها اش كاين؟ قالت لي ولدي راه كامل، قلت لها ياك سعداتي كنت طامع في الفوق ندير بيه شي حاجة مازال. قالت لي ولدي رد البال راك كلك سميتو، هو دابا قالت لي وما قديتش ندور يدي نشوف اصلا ما قادر ندور يدي ولا نضرب كتفي، وهاد يدي ما قادش ندورها كاع وهي راه انا مسلوخه، وتقول لي باش نشرح لكم الحاجة راه مسلوخه تحت من جاكيطه، الجاكيطه ال col ديالها راه ما تعراش، تعرى لها غير الكتف اللي البلاصة فيها protège الكتف هي اللي تحلات، اما ال col دايرين فيها واحد la matière كتزلق باش ملي يكون un choc تجليسي، donc ال col ديالها هي تجليسه، وانا لداخل تسلخت وتسلخت ماشي تحرت، ومسلوخ مسلوخ بحال محروق تما. تا هاد اللعيبة تا هما. غلط لبست les gants عاديين، كنت غنهز les gants ديالي اخرين وغلط لبست واحد les gants عاديين، ما كنت حتى هاد الضربة كنت غن éviter هم في يديا. المهم حيدت اللعيبات، لقيت الجاكيطه حدايا، ريحت شويه، صافي هما جاو los amigos قيدوا لي اللعيبات. لا مازال ما جاوش، جالس انا بحال هكا ما واش قال لي راسي ريح. هو يبان لي واحد السيد يلاه خرجوه بالكرسي والدراري معطلين، وبان لي خرجوه بالكرسي حطوه في l'ambulance ولا شنو مشى، وبان لي راه ديال الكرسي خاوي، وانا ندير لخونا ويدور كيجي نقول حاجة في ودني كتجي هو يجي، قلت لي خويا ديني على برا بغيت نكمي. قال لي قلت له وخصني نكمي، قلت لي غنتفلاشي الا ما كميتش. هو يهزوني هما يحطوني في الكرسي، هزيت الباكيه ديالي خاشيها هنايا وغادي سالت، خرجني على برا، مشى خرجني على برا وستاسيوناني حدا واحد الماطر لهيه، وانا كنت كياف. عاد جا احمد، وصل ديك الساعة احمد راه وصل الموتور حطو في الدار واللعيبات وراجع. جا احمد تنبان لي انا كنبان لي مريح وشعل كارو في الكرسي على برا ديال السبيطار. لا صافي. قال لي واش صافي نداوك؟ قلت له راه مازال ما درت طق. مازال ما دخل خارج يكمي، مازال كاع ما عرف الصاري. قلت لي خصني الاكسجين بعدا عاد نشوف شنو غيوقع. جا هاد قال روحك تنشوى على برا. واحد الديكور والله القسم الى عالم. صافي واحد شوية دخلوني كنتسنى عاوتاني النوبة، دخلت في الكرسي ريحت في الكرسي الاخر، صافي ريحت قلت لخونا الله يحفظك وهذا. هو يجي واحد، جا واحد خاينه، ياك لاباس كيوس؟ الحمد لله اخويا، ما انا فرحان ما خصني والو. ما عرف الفرامليه الاطباء خوتنا احبابنا اللي كيخدموا في السبيطارات، اش غيجيبنا عندكم الا ما كناش مقودين السوايع؟ الله يرحم لكم الوالدين، بركة من الاسئلة التافهة، الله يرحم لكم الوالدين. راه كتحرجونا ولا انت كتحرجونا. دابا انا اش غادي نمشي ندير في السبيطار لما كنتش مفرقع؟ اش غنمشي ندير فيه؟ اش عندي ما نطري في السبيطار انا الا ما كنتش مشرشم؟ احبابي اخوتي، واحد جوج سطاوني قلت لهم صوف فين غبرتي؟ ها انا جيت، قلت لهم فرحانين، هانا ها نصي هانا، ما يقولوا لي ما plan ما والو. قلت لهم علاش؟ كي ما مشيتش معاك محمود. اي خريا كحله. قلت لهم واش نتوما بغيتو تشوفوا محمود هنا؟ وحق الله قلت لهم واش ما كتشهاو تشوفوا؟ قلت لهم واش هادشي كتمناو الناس اللي كتفولوهم ديالك كتفرجوا فيهم؟ هذه هي الفكرة اللي عندكم، على هذا هو الحلم ديالك تاخذها في السبيطار يكسد شي واحد كتعرفو، واش هذا هو الهدف؟ قالوا لي لا. قلت لهم واه الله، قلت قول شي نهار، قول لي شي نهار، شي نهار وتكونوا صحاح ودير مع محمود وجو شوفونا، دير لها شي يسر ديك الكلمة، يسر ليها الطريق ديالها، ماشي وجيتي انت جيتي مهرس مطردق اوفين. هما ما كرهوش الشيكار يكون فيه كاع الناس les influenceurs. داكشي اللي قال لي احمد، قال لي شوف دير معاهم شي deal، نجمع كاع هادو كيتفرجوا فيهم عزاز عليهم كاع الناس سميتو، نشدو شي كار نديرو شي رحله ونقلبو دين مو في تيزي وزو سيرو كامل باش نمشيو كاملين للسبيطار وراك ليل للسيلفيات ديديكاسات الملاح. وبنادم مطردك تنقول لكم انا ربي اللي عالم بيا، وكيضرني كلشي يا صاحبي، كلشي كيضرني كلشي، ما كاينش شي بلاصة في جسمي ما كتضرنيش. هو تيقول لي وكي يوسف فين وفين اصاحبي غبورات هادي افين bro، زعما راني فرحان ما لقيت بيدير داك النهار جاي تمايا ما عندي ما يضطر. وكما قلت لكم راه ما ناعسش وقتول مقتول، الطاقة نازله، الدم ما كاينش، tension طايح. ويزيد كمل عليا قال لي ما plan ما والو، ما جبتيش معاك محمود. ما فهمتش والله ما فهمت وحق الله. انا عارف داكشي راه الحب وداكشي، ولكن راكم عارفين ما كتفهم والو ديك الساعة، كتقول ويلي واش هاد حيت انا باش ما تقول لي هادشي هذا هزني جري بيا دير لي شي قنت دير لي شي حاجة. خويا عطيني نشرب بيطادين، عطيني هذيك ديال السيروم، عطيني نتكا عليها، عطيني نتكا عليها غنحس براسي دخلت السبيطار. واش انا جالس باقي كنتسنى النوبة وانت كتجمع معايا في Discord، انت كتجمع معايا في Kick، وكيجبدوك شي actualité انت ما جاريش معاها. قسما بالله في السبيطار فاش جبدت لي سويلت جبدت لي في السبيطار. قال له خينا امضرا سميتو ياك ما كاين باس وهذا سميتو. قال لي اخويا راه حداوك، راه داك السوال طرا. قسما برب الكعبة اللي جبت لي تما عاد عرفتها انا كاع ما تفرجت. تخيلوا معايا جاب لي واحد l'actualité ما على باليش به، انا ما عارف كاع شنو طاري. خريط الضحك ولا لا خريط الضحك. ما عليناش، جاب الله كاين الله وجاب الله. المهم جاو الدراري من بعد عتقوني، يعني كانوا جبدوا الوراق مشاو قيدوا لي اللعيبات التخربيقات، خلصوا التويشيات اللي خصني تخلصوا باش ندخل ندير الراديو واللعيبات داكشي كامل. صافي واحد الوقيته جاب الله كاين الله. احمد عيط لواحد البنت كاينه من la communauté، ما غنذكروش الاسماء بطبيعة الحال احتراما للخدمة ديالها. واحد البنت كاينه معنا في la communauté خدامه في داك السبيطار، عيط ليها الو واش كاين السبيطار؟ قالت لي اه. قال لها راه حبيبنا الغالي جابها في القزيبه ديالو. وتقول ليه فين هو؟ قال لها كاين في ال réception. قالت لي انا غنمشي عنده بين ما وصلت هوايا. جات ديك البنت مسكينه وقفات معانا مزيان، دارت معايا والمشكلة داك السبيطار كبير وفيه بزاف، فيه كلشي، فيه كلشي، كلشي، فيه كلشي. الارض واعرة، السقف واعر، ال matériel واعر، داكشي كيبري. وسبيطار ديال الميريكان، شي سبيطار اللي كنت كتدخل ليه في الجطيه عين من هذا اللي مشيت ليه البارح انا، سبيطار عالمي وما فيهش شراف، ما كاينش بنت مشارف يبقى عليك بديك العقلية الشراف ولا لا. كاينين des jeunes، les jeunes فرابليه، les jeunes الناس اللي كيدفعوا دوك كرارس وداكشي، les jeunes الدراري الاطباء des jeunes، كلشي des jeunes. كاع داكشي اللي كانوا كيدير داك مظاهرات وكانوا ما خدامينش وكانوا مفقوسين، كلهم خدامين هاد العام هذا. كلشي كاين، كلشي كبير داكشي وبنادم والشباب ودا. غير هو فيه واحد défaut، فيه هما بقوش ما كتار دايرين بحال دخلتي لشي restaurant واعر كبير وانت ماشي client مهم وفيه شي 7000 سرباي، كتبقى دير هذيك كيبانوك السربايه، الحركة راه كاينه، الطباس اللي كيتسرباو تفسيرك انت فينا هو الله اعلم. كتبقى ديرها خويا اختي monsieur garçon بحال هكا، وهما يمعوا كتار، شي باغي يخلي الخدمة لشي وتيبقاو ايفيتيو. كيكون داز وحده كيشوف فيك كتبان ليه رجل مفرقعه تيقول لا فيها الخدمة بزاف هادي كيديرها. كيجي الاخر كيكون كيشوف فيه تيدير ليه الاخر عندك راه هذاك تما راه حاضي معانا، تيتم راجع كيدير فيك هكا كيشوف يلاه غتشوف فيك كيدير ديك فيهم الله يعاون. كتار هو مزيان يكون l'effectif كتير، ولكن خص يكون خدام بزاف. غير كيتمشاو مع داكشي كبير وفيه les couloirs كيتلفوا، تيقدر يمشي عنده ربع ساعة يبقى غادي من هنا لهيه، يقدر يدوز داك الوقيته ديال العمل ديالو، ساعات العمل يقدر يدوزها غير مشيه، يمشي من هنا يمشي لهيه، يدخل ال département هنايا، يمشي ال département هنايا، ال radiologie ال pathologie ال fadiologie، وتيهضروا مع بعضياتهم، وبنادم راه واقف كيتسنى زعما هاد بعدا. ويلي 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 نسيت واحد النوطه، مع خرجوا لي الدراري الوراق قبل ما انا نمشي ندير الراديو خاصني نمشي ندير la visite، نمشي عند واحد الطبيبة، مع احتراماتي لكاع الناس طبيبه افريقية subsaharienne، تكون من السنغال ولا من كوت ديفوار، كتدي français. جا خونا عندي واحد الدري تما خدام sécurité والعيبات، قال لي واش انت كتهضر ال français؟ قلت ليه اه. قال لي وغتدخل عند الطبيبة هذه خاوية شوية فهمتي، دايرين على ود الكوار وداك الشيء. دخلت عندها، دخلت لقيت واحد ال jeune. اول حاجة حيت انا دابا الحمد لله ما بقيتش برهوش، عندي زعما l'âge ديالي كبير شي شوية، فت العشرينات، donc ما اغلبية الناس كنلقاهم خدامين تلقاهم سواء قدي صغر مني. دخلت هي كنحس فيها صغر مني، باقا عندها شي 23 عام 24 عام، ولا تخرجت شي 25 عام ولا بحال هكاك، ولا باقا كتستاجي في عامها الثالث ولا الرابع ولا ما نعرف. دخلت كتبان لي هذيك السمراء البشرة ال subsaharienne، قالت لي bonjour، قلت لها bonjour، قالت لي اشنو واقع؟ قلت لها داكشي اللي جاي، باغي نعرف شنو واقع. قالت لي اه OK donc vous voulez soigner les blessures ou faire une radio؟ قلت لها je vais faire tout ce qu'il faut faire pour que je sorte d'ici bien. Ok؟ قالت لي اه OK donc vous avez mal où؟ قلت لها هاد الركبة بعدا ما كايناش، شوفي لنا مال الله يرحم الوالدين. بغات تقلبها، قلت لها ما تقيسيهاش، قاست لي الركبة لقات فيها ال protège. قالت لي c'est quoi ça؟ قلت لها c'est des protèges de genou. J'étais en moto, j'ai fait un accident en moto, c'est des protèges de genoux. Ah, قالت لي vous les avez mis après l'accident, c'est ça? قلت لها اختي كتبي لي واحد جوج ديال الوراق، وحده فيها soin soigné، وحده فيها راديو، الله يرحم باك كتبيهم لي، الله يعطيك الخير، كتبيهم لي الله يرحم لك الوالدين. اكتبي لي تما بلي هذا خصو يمشي يسواني les blessures ويدير راديو، كتبيها الله يرحم باك، خرجيها لي الله يرحم باك، imprimer لي هادشي اللي قلت لك الله يرحم لك الوالدين. قلت لها اكتبي كتبي، عطيني نخرج من حداك، انا صدق معصب ما عنديش حتى جهد باش نتخارب معاك، ديري لي داكشي. عاد قيدات لي داكشي، شديتو خرجوني داوني ندير راديو، دخلت لبلاصه ديال الراديو، دخلت ديك البنت الله يرحم الوالدين، مشيت قالوا شنو كيضرك، قلت لهم الركبة، داروا لي الراديو ديال ال cheville. قلت لها اختي راه الركبة، قالت لي راه قالوا لي خص دير ال cheville في الورقة. قلت لها واخا. شديت هادشي كامل راه الحريقه الدراري، راه ما كنضحكش، راه كيضرني داكشي، راه انا كنضحك ولكن راه الطنطين الضو كيضرب في رجليا. شديت ديك الورق، شديت داك الراديو ديتو، مشيت حتى عند واحد خاينه expert، اش كيتسمى؟ Traumatologue. مشيت عند traumatologue يشوفني، وصلت عند traumatologue لقيت معاه واحد stagiaire مصري، يعني ما عارف حاجة ايه، يعني تسوي عضلات برشامه، لقيت برشامه كيوقف تمايا باغي يدرسني انا، غيقريه فيا. جبد داك ال traumato واحد الراديو ديال الكعبة ديالي، كعب غزال، ضربو في ديك ال diffuseur، شاف فيه بحال هكا وبدا كيشرح للاخر. انا راه كنتسنى سي نبرا، بدا كيهضر مع الاخر. As you see here, no fracture. Okay. انا بقيت كنتسنى بحال هكا، شو يجي عندي؟ قلت لي خويا راه لا اله الا الله محمد رسول الله، شوفنا داكشي. ويقول لي حيد سبرديله، هو صغر مني في l'âge. قلت لي نعم. درت هكا شفت ديك البنت، قالت لي جرات لي واحد السيدة سبرديله حيداتها، جا قال لي وتقاشر مزيرين. عرفتو بديت انا بديت كنسمع ديك غتعويل يمو هنايا السمنبو، بديت كنسمعها لداخل، كنت نغل. عاود شفت في الاخرى بحال هكا، قالت لي يا غير يميك، وانا نقول ليه اسمح لي ما ديتكش تقداهم معايا سعادة الدكتور، اسمح لينا. تقاشر جوردن دايرة 27000 درهم الفرده، ودي الكلب تقول لي انايا تقاشر مزيرين مديورين باش يزيروا هذوك، يزيروا الدم باش تخسر بهم.